السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام، عدنا إليكم بموضوع جديد نتكلم وإياكم على أهم علاج للسعال بالأعشاب. خليكم معنا بعد الفاصل. فضلا وليس أمرا أن تشترك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا الوضع على لايك أسفل الفيديو. إذا حبايبي، كما قلنا لكم اليوم إن شاء الله سنقدم لكم علاج السعال بالأعشاب. راح نتكلم إن شاء الله في مشروبات. هذه المشروبات راح تخفف في مشكلة السعال اللي عندكم، خصوصا في فصل الشتاء. فالسعال يعتبر من المشاكل الصحية المنتشرة بكثرة، بينتج عادة عن عدوى فيروسية مثل الإنفلونزا، أو نتيجة التعرض لنزلات البرد أو حبوب اللقاح أو الأغبرة وغيرها، بتسبب عنا سعال. ومن الأمور التي تسبب في هيجان النهايات العصبية الموجودة في المجاري التنفسية، ومن خلال السعال يقوم الجسم بمحاولة طرد الأجسام الغريبة ومحاولة تصفية المجاري التنفسية. ومن العلاجات المنزلية المستخدمة في السعال اللي راح نتكلم فيها الآن، أول شغلة وأول مشروب هو شاي الزعتر المغلي. يعد عشبة الزعتر من العلاجات المساهمة بشكل أساسي في التخلص من السعال وعلاج التهاب الجزء العلوي والقصبات، نظرا لاحتوائها على مكونات ومركبات قادرة على تقليل الالتهابات. ويمكن إضافة القليل من عصير الليمون والعسل لشاي الزنجبيل لزيادة مفعوله. إذن شاي الزعتر المغلي ممتاز جدا كمشروب، يساعد في تخفيف وتقليل التهيج والاحتقان الموجود في هذه المنطقة. أيضا شراب الزنجبيل، يعتبر شراب الزنجبيل من الأعشاب الطبيعية الغنية بمضادات الهستامين والاحتقان، ولهذا يشير الأطباء والمختصون له بعلاج نزلات البرد والزكام. فإذا شراب الزنجبيل ومشروب الزنجبيل ممتاز جدا. أيضا من المشروبات المهمة الكركم. الكركم يستخدم في علاج السعال الجاف من خلال إضافة ملعقة صغيرة من مسحوق الكركم لنصف كوب ماء مغلي مع القليل من العسل وغليه لمدة 3 دقائق، وينصح بتناوله يوميا إلا أن يتم التخلص من أعراض السعال. ويمكن أيضا إضافة ملعقة من مسحوق الكركم لملعقة من بذور الكرة الحمراء وغليها في كوب من الماء وتناوله 3 مرات يوميا. أيضا من المشروبات أو الأشياء المهمة جدا في هذا الشأن الليمون، بيحتوي الليمون على خصائص مضادة للالتهابات ومكافحة العدوى لما يحتوي على فيتامين سي. ويمكن إعداد هذا الشراب من خلال مزج القليل من العسل مع عصير الليمون وشربه عدة مرات خلال اليوم، أو يمكن إضافة القليل من الفلفل الأسود، وهذه أنا يعني ما بحبذها، لكوب من الليمون والعسل وشربه. وأخيرا أحبابي، الثوم معروف عنه غني بمضادات الجراثيم والميكروبات، وبهذا القضاء على السعال. ويكون هذا من خلال غلي 3 فصوص من الثوم في كوب من الماء المضاف إليه أوراق الزعتر، ثم إضافة القليل من العسل إليه قبل تناوله. أحبابي، الناس يعني ممكن ما تشرب هذا الثوم، ممكن تاكله أكل يعني مع شيء من الأشياء اللي احنا بناكلها، فبتساعد بشكل كبير على تقوية المناعة ومكافحة طبعا الالتهابات والإنفلونزا. هذه هي الأشياء اللي أنا ذكرتها لكم، هي ممتاز جدا في تخفيف الاحتقان، في علاج السعال وتهيج الأعصاب والتهيج الشعيرات القصبات في القصبة الهوائية. لذلك أحبابي أنا أنصحكم بشرب هذه الأشياء. أتمنى يكون نال إعجابكم هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ووضع لايك أسفل الفيديو للمزيد من التشجيع. انتظرونا إن شاء الله بوصفة جديدة. إلى اللقاء.